السلام الخوت صافا ترونكيل كلشي مزيان. دراري كوم دابيتود بكل روح رياضية. خصنا نتقبلوا الهزيمة. بون نبارطاجي معكم هادشي دونك نيشان بعد الهزيمة، نيشان هذاك ندوة الصحفية. سو دونك الدراري اليوم كحلتها. علاش كحلتها؟ بون ماشي بون، استراتيجي مزيانة كلشي مزيان، هذه اول حاجه ايجابيه. مي يمكن ما عرفتش حيت الا شفت اخر خساره بحال هكا فريمون كانت نهار الخميس. باغ اكزومبل غندير السيمين ديرنيير، شنو هذا لو 6 جوان، 6 نو بلوتو لو 6 كانت ميركودي. بون دونك ماشي هذه اصلا ماشي خساره كبيره، دونك كانت في اطار مقبول بها. ولكن اخر خساره اللي قبل اللي كانت قاصحه كانت هي بالخميس، كانت ليله الخميس والجمعه. دونك يمكن علاش، حيت واش العيا ولا حيت بون هاد دونك انا نوريكم الدراري فين خسرت في واحد جوج. دونك تسناو فيت في واي. دونك بدا النهار مزيان، دونك بشويه ما كنتش فريمون، كنت شويه مدهشر، ماشي مدهشر، ما كنتش 100%. دونك فوايي انا كنت ناخدش لي بوزيسيون كاملين، ناخد غير شويه شويه. انا فيت في خرجت، انا فيت في خرجت، حسيت براسي ماشي، ما حسيت براسي ماشي مزيان كوميم. دونك فوايي، ولكن قلت صافا، المهم هو ما نخسرش. جيت هنا لا بروميير بيت خسرت، هنا خسرت 15 اورو. وعلاش خسرت حيت ما كنت باغي ندخل في واحد البوان دونطري. شي واش كاتبين هنا فاش دخلت، فين دخلت ما كاتبينش فين دخلت. المهم كنت باغي ندخل في واحد البوان دونطري وشويه زربت، قلت ندخل دابا، واخا قلت ماشي مشكل ندخل دابا قبل. اي دونك الماركت ما عقلش عليا، دونك في البلاصه كومون دير رباني، فهمتي، مقطع لي الجوانح. بون قلت ماشي مشكل، كانت عندي ناقص 12، قلت صافا. قلت مشيت ضربت الدويره، خرجت تمشيت شويه، قلت غنرجع غادي. المهم قلت غنرجع غنحاول نرد هاد الخساره. دونك صافا بديت كنرجع. المهم انا خسرت شويه، بديت كنرجع عاوتاني، تصاد. وليت في ديك ناقص، جوبونس كنت ناقص 7 ولا شي حاجه بحال هكا، ناقص 7. دونك كنت خاسر ناقص 7 مع الخمسة ونص. هنا اش وقع؟ دخلت نورمالمون، انا ما كان تريديش في هاد وول ستريت. شنو هو المهم في هاد لانديس تاع وول ستريت، جوبونس ماشي ناسداك، المهم بون اللي فيه دونك اكبر انديس امريكان. انا ما تكتبولهمش سمياتهم حيت بون، حيت المهم هذا ماشي موضوع تاعنا. دونك بديت كان ريسكي تندخل على دي بوزيسيون هما اللي ماشي دي بوزيسيون اللي مقتنع بهم، وكنقول فيت فيت صات مع هاد لانديس تيتحرك بالزربه. وكون ما شدنيش، كان غيشدني هنا، كان هنا غيفرشخني. دونك هنا ربحت واحد شويه، وصلت لهنا كان ناقص، كنت تقريبا مع داكشي اللي ربحته خسرته هنا. دونك كانت باقي ديك ناقص 6 ناقص 7 اورو. قلت ماشي مشكل، قلت خصني نخرج من هذا الفيلم تاع وول ستريت، حيت اصلا ما كنتريديش فيه، وقلت ما متبعش الاستراتيجي تاعي. دونك قلت انني مريسكي، قلت شنو غندير؟ غادي نرجع للاستراتيجي اللي تنخدم بها
تقريبا ديما فهمتي، وليت كنربح بها هاد الايام الاخرى كامله. دونك جيت لهنا وعاود تاني تعاود نفس الفيلم تاع هنا، ولكن هنا ماشي انا هنا انا كان مشكل فيا زعما بلوتو، حيت انا زربت، انا بغيت نزرب. هنا البوان دونطخي غالطه. علاش غالطه؟ واش زربت في الاناليز ولا ولا العيا ولا المونك دو كونسونطراسيون؟ دونك انا قلت سي بون، قلت فهمتي، قلت 90% راني رابح. جو بونس كنت في يوتيوب اي دوكو كومون دير، دونك ضربت الله على فهمتي على فهمتي يوتيوب. اون فوا لقيت راسي ناقص 10. قلت او بوركوا، علاش ناقص 10؟ وليت تنفكر تنقول علاش ناقص 10 بلاص ما نخرج، وليت ناناليزي وسط اشو. اي دونك اش وقع انه دونك بقيت كنقلب لقيت راسي ما دخلتش في كومون دير، ما دخلتش في الوقيته اللي خصني ندخل فيها، دخلت تحت. دونك دونك مونك دو كونسونطراسيون ولا العيا ولا شي با، ولا حيت خديت بزاف تاع لي تخيد اليوم، مع بغيت مع هذاك لايغو تيقول لك راك خاسر، خص ترد الخساره تاعك. دونك بغيت نسالي زعما هذا النهار نساليه زيرو، ولا نساليه او موان رابح شي حاجه، ما نساليهش خاسر. دونك بديت كناناليزي اون ميم طون. هنا كان خصني نخرج، دونك ما خرجش. علاش؟ حيت قلت خصو يهبط، هو اون ميم طون خص انا راني خسرت ومن بعد راه هبط. علاش خسرت هنا؟ حيت الستوب لوس هو اللي خرجني. ودونك الاناليز تاعي كانت صحيحه، حيت دابا عاد هبط وعاد المهم كنت رابح، هبط عاود ثاني راه هبط وكنت خصني نربح. بون دونك هنا تصيدت دونك مونك دو كونسونطراسيون. ولكن اون ميم طون الا كون ما كانت ستوب لوس يوقع لك البارالايز، تقدر ما تاخذش ديسيزيون، خصك تاخذها انت دي مانيير سي بون، دي مانيير نيشان. دونك فيرم تقول صافي نخرج يا نخرج. علاش بعد المرات ستوب لوس مزيان، واخا بعد المرات تقول لا ما نديرش ستوب لوس حيت يقدر فهمتي كذا كذا يقدر يصيدني. ولكن بعد المرات تيعتقك، حيت بحال هذيك القضيه تقول لا، الاناليز اللي درتها انا راها صحيحه وما كتقبلش ديك انك درتي شي غلط. ودابا من شفت القضيه عرفت الغلط اللي درتو. دونك كان مونك كونسونطراسيون، بوان دون فهمتي البوان دونطخي ما كانش فريمون، هذاك البوان دونطخي خصني ندخل فيه. وهنا ديك فهمتي عاوتاني فوايي هنا دخلت ثاني خسرت ناقص 2 اورو. دونك الانسان تيخسر بحال كنتي طايف في شي رينغ وشي واحد تيدخل لك شي كروشيه، صافي كتدخل لك كروشي وكتبقى ديك الدوخه وكتبغي عاوتاني طايف معاه عاوتاني تلصق لك كروشيه اخرى واخا ماشي نفس الكروشيه الاولى. وصافي من بعد ربحت هاد شويه، ولكن زعما ربحت هادي. دخلت ثاني وول ستريت. دونك فوي بغيت نريسكي عاوتاني، بغيت نرد الخساره تاعي. وشويه قلت نو نو ريح مع راساتك. دونك ها نتوما 33 35. انا عاوتاني دخلت وبديت المهم وانا نخرج عاوتاني بيت. دونك قلت خصني نريح صافي، خسرت خصني نجمع راسي من الاخر. وهنا كانت واحد لوبورتونيتي في فهمتي في الدولار الامريكي ديال الياباني، وكانت حسب الاستراتيجيه تاعي. قلت دابا غادي المهم بحال بغيت باش ناكد لراسي راني الاستراتيجيه ديالي راه باقا صحيحه، ماشي مشكله في الاستراتيجيه مي مشكله في كونسونطراسيون. دونك حاولت نشوف مزيان امتى خصني ندخل، وتكونسونطريت مزيان ودخلت وربحت كيف ما كان خصني نربح في ايام عاديه فهمتي، في البارح والبارح والسيمانه الاخرى. دونك بحال برد عليا الحال، قلت راه المهم راه مشكله كانت هي مشكله اصلا ماشي في الكونسونطراسيون، هي مشكله في الكونسونطراسيون، ولكن المشكله بالضبط هي داك لو فيت تاع انك تولي في راسك كتربح وفي استراتيجي تاعك كتولي خدامه بزاف فهمتي 80% 85%. واحد الوقيته
بكثرة ما كتولي كتربح تقول مابقاش متقدرش فهمتي ما كتكونسونطراش 100%. بحال كتولي تقول صافي فهمتي هاد الشويه ماشي مشكل راني رابح. وعاد دونك بوغ ريزومي دونك ما نطولش. هناك اليوم كان مشكل في في الكونسونطراسيون، وكان مشكل في الماني مانجمنت اللي ما احترمتوش 100%. عندي الزهر ستوب لوس تقني، سينون كنت غنكون داير شي زبله اخرى. اي بون لا سومين بون باقي رابح. دونك لا سومين ا 15 اورو راني رابح فيها. نو باردون لا سومين ديرنيير غنكون خاسر سمحوا لي. دونك هاد لا سومين خاسر فيها ناقص 376. على الله غدا المهم نخرج بالسيمانه ايجابيا، نحاول نعوض هادشي، ولكن مغاديش نزرب. عوضتو هي هاديك، ما عوضتوش ماشي مشكل. الريزولتا تاع الشهر باقي بوزيتيف، دونك يعني 22 اورو ديال الربح اللي تيمثل 3%. دونك الانسان ما 3% راه نقدر نخسرها بيت في دقيقه. دونك الانسان خصو يجمع راسو، خصني نجمع راسي باش مبقاش نوقع لي الاغلاط، اغلاط بسيطه وتيجيبو تيضربوا لك التماره ديال تاع بزاف تاع السيمانه في دق كيضربهم لك في دقيقه. دونك علاش الانسان خصو يكون فريمون كونسونطري. الا كان اون فوا كان عيان حس راسو مع رمضان عاوتاني الجوع وداك الشيء ما تكونش 100% كونسونطري. دونك ما نديروش السبب رمضان، تنخسرو في الايام الاخرى من غير رمضان. بون دونك لو موا اونكور خصني المهم تبقى هاد النتيجه ايجابيه نبقى نشوف فيها بعدا باش تحفزني. دونك الدراري كان دونك بارطاجيت معكم هاد لا فيديو. دونك كانت طويله شويه حيت خسرت. دونك المهم هو الخساره. المشكله في التريدين ساهل تربح، ولكن اهم حاجه هي ما تخسرش بزاف. وكنحاول دونك حاول باش نبارطاجي معكم هاد الخساره. و دونك باش ما نبقاش نقول لكم راه غير كنربح راني كنخسر ديال بصح، ولكن الحمد لله النتيجه باقا ايجابيه. دونك انسان دونك حنا شحال اليوم في الشهر؟ اليوم 14 الشهر، دونك باقي نص شهر كامل بشويه نخدموه بشويه ان شاء الله. باقي عندنا شحال؟ واحد جوج واحد 8 9 ايام ديال التريدين في هذا الشهر. دونك في خاطرنا تنجيبو ان شاء الله. دونك الا جات ان شاء الله ديك 10% مرحبا، ما جاتش المهم هو ما نخسرش. دونك الهدف تاعي ان شاء الله هو ما نخسرش، والهدف الاسمى هو نخرج رابح، والهدف كاع الاسمى هو نجيب 10%. سوا الدراري. دونك حطوا لي دي لايك الى عجبكم الكونتوني، دي كونساي، دي كومونتير، وشكرا. بيس.